ها هي هذه تا انا اللي بغيت. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا كيف بقيتوا؟ هانيين؟ كلشي بخير، كلشي في امان الله، صحتكم لاباس؟ اليوم في الصباح جينا للمؤسسه ديالنا لحقاش غادي نستضيفوا واحد الضيوف اللي هي لجنه غادي يحضروا على حساب كيفيه استعمال الامن ديال الانترنت. داكشي علاش اضطرينا اننا نضيفوهم، لان غير على شكل بوست كافي، حيت على شكل بوست كافي اضطرينا اننا نديروا هادشي مختصر كما كتشوفوا. قربي لهنايا، قربي الكاميرا لهنا. شكلنا هذا البلاطو هذا ديال لي كاطو يعني مشكل، فضلنا اننا نديرو يعني هاد الصباحيه على هذا الشكل، وهاد لي صواغي كما كتشوفوا هكا، ودرنا قهوه ودرنا حليبه ودرنا اتاي مسوس واتاي حلو. هادشي اللي اضطرينا نديرو يعني مختصر للضيوف ديالنا، وبغيت نشاركو معكم، وبغيتكم تكونوا يعني في الوجايه في الحضور، تشوفوا معنا هاد الصباحيه هذه وتابعونا، وغادي نوريكم نيت حتى البنيات ديالي ان شاء الله في هاد لي تيست، لانه على شكل كل واحد غادي يقدم التيست ديالو على حساب هاد كيفيه استعمال الامن ديال الانترنت. كاين اللي مقدموه باللغه العربيه، وكاين اللي مقدموه باللغه الفرنسيه، وكاين اللي مقدموه باللغه الانجليزيه. بالنسبه للبنات ديالي انا وحده مقدمه بالفرنسيه ووحده مقدمه باللغه الانجليزيه، لهذا غيكونوا حاضرين معايا في الفيديو ان شاء الله باذن الله. غادي نقدم الفيديو ديالهم وغادي نعرضو لكم، ويا ريت في لي كومونتير تعطيوني كي جاوكم، وكنتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع، وليداتنا وليدات ام سيدنا محمد كافه وعامه، وبالتوفيق يا سيدي يا ربي، وتبارك الله عليكم. وتابعوا الزيت 3 الحبات ديرهم في كل غطره بلاتي بلاتي. يلا نجوى اش غديروا تمايا؟ نديروا السكر حتى 3 طوبات باش على اللي بغاه على حساب الحلاوه. المعلقات الصغار نسيناهم، خصنا نمشيو نجيبوا معلقات صغار على حسب باش يخلطوا، اللي بغى يخلط الفنجان ديالو ضروري باش يخلطوا السكر ضروري. اتاي طاب شنو درتي في اتاي؟ درتي الحلو واحد مسوس واحد حلو، درتي براد مسوس براد حلو، درنا فيهم الشيبه مزيان. ملي تقلقلهم اللي ما كيشربوهاش. صافي بالنسبه للحليب درتي الحليب ودرتي قهوه؟ درنا حليب قهوه. برافو. دوري هنايا صوبي. حنا فضلنا اننا نختصروا، كنا غنديروا بتي بان ساعه يعني هما غير بالوقفيه، كنا يعني هاك على لحقاش غيحت بالوقفيه كنا بلا ما نجيبوا لا بتي بان لا والو، اضطرينا اننا نديروا غير ياك. بالنسبه للكاطو عطوني الراي ديالكم مشاهدين. ها اللي خدينا، ها اللي صوبنا، هو ها نتوما كما كتشوفوا. ها نتوما ودرنا هاد لي صواغي هذا كما قلت لكم. المعقم حطيتيه هنايا، جبت هذا هكا. ها نتوما نضرب نجو تاج اتاي اتاي الحلو وجد. يلا ديري في البلاطو، وهو اتاي المسوس. حطوهم بكلينكس ديالهم دوبلي على 3 باش ما يحسوش بالسخونيه. ديروهم مربعين وعاد ديروهم مثلثين، عاد تلتيه باش يجي مشدود هذاك. دابا باقي الحليب على حسب كنوجدوا حاجه بحاجه. هادو نميلوهم هكا باش كيجي المنظر ديالهم ياك. صيفط سيدي. شكرا اخويا كمال، شكرا الله يجازيك بخير. حنا كنصوروا معك باش عادي. مرحبا. كلشي ديال الله، كلشي ديال الله. لا اله الا الله. هذا ساليتو لا هذاك طلعنا على ود الحليب، ربما الحليب يبغي شي واحد حلو، فهمتيني؟ حيت درنا السكر حنايا هنايا درنا في الفناجن. داكشي ها هو الطبسي قلتها لها، راه الطبسي الصغير اييه ديري فيه وعاد تحطو داك الساعات، لان القهوه حطينا لهم السكر ديالو، ولكن بالنسبه للحليب ما عرفنا،
ربما يبغيو له حتى هما يبغيو السكر ولا شي حاجه. وهادي غير ضيافه خفيفه وصافي. هادشي اللي كاين. المهم هو لوجيست ان الانسان كدير معاه الصواب. عمرهم ما جاو عندنا لهنا المؤسسه. كاين هاد الغطاسه فاش غيديروا لي صواغي المعلقات الصغار. قال لك كمال راه صيفطهم صافي، راه صيفط الوليد اللي غيمشي يجيبهم. نسيناهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. تلفا وصافي. مكاينش الله يتكلف لنا من غير ولادنا. هادشي اللي كاين. كتقول شي واحد اخر كيقول لك لا حكا راه ما عندناش. وديالنا حنايا اللي معروفين ديال المؤسسه معروفين. عندك الحق. درتي السكر تما صافي. اختي جبدي راه ديك الترموس د القهوه راه حطاه هنايا. نديروها تما ديال القهوه باش اللي بغى قهوه كحزي شويه غير البلاطو. لا الكراسه على ما يساليو بهم راهم بالنسبه للجنه. بالنسبه للجنه دابا راها حاضره في سميتو في قاعه واحده اخرى ديال الاعلاميات. راه كدير تيست مع التلاميذ اللي اختاروا. كيف ما قلت لكم راه خداو التلاميذ التلاميذ اللي مأدين بالعربيه والتلاميذ اللي مأدين بالفرنسيه والتلاميذ ديال الانجلي والفرنسيه والعربيه. بالتوفيق للجميع. الله يسهل على وليداتنا وليدات أمة سيدنا محمد كافة وعامة. نجيبوا اللجنة جاية؟ هما جايين دابا. صافي يلا باش نبداو حنا في الكبه ان شاء الله باذن الله. داكشي اللي كاين على بركة الله. صافي. الصناع عليك؟ الصناع اللي سي جمال قال لي فاطمه الزهراء واش جبت؟ قلت له واش جي؟ صافي. هما جايين دابا. حيدي ميكا. فين الاليمونتير ديال هذا؟ صافي. واجي نكبو اتاي على حساب كل واحد شنو باغي يشرب. تيوصلوا هاد القمح ياك. بالنسبه للقهوه والحليب كلشي عندنا واجد. فهمتيني؟ كلشي واجد. ها القهوه كدي داك كنينكس. ها المعقل. المهم كلشي راه عندنا. صافي حبيبتي شكرا. Bonsoir mes amis, je m'appelle Aya Ahraoui, le nom de mon école Houda. Aujourd'hui, nous avons parlé des dangers d'un Internet. La première besoin qu'entendons par un Internet. On fait la définition d'un Internet. L'Internet, c'est un ensemble de réseaux mondiaux interconnectés qui permet des ordinateurs et des serveurs connectés efficacement au moyen d'un protocole de communication commun. Alors, on fait des conseils pour éviter tous les dangers d'un Internet. La première conseil, connexion Wi-Fi public. La première, la connexion Wi-Fi public présente des dangers. La deuxième, je ne communique jamais mes données personnelles sur un réseau Wi-Fi public. La troisième, les criminels peuvent accéder à mon ordinateur ou à ma tablette. La deuxième conseil, communication sur Internet. La première, je ne s'échange jamais avec des inconnus sur Internet. La deuxième, si une personne inconnue veut me parler sur Internet, je ne lui réponds jamais et je demande conseil à mes parents ou tuteurs. La troisième conseil, publication sur Internet. La première, je ne publie jamais de données personnelles. La deuxième, sur Internet, tout le monde peut voir ce que j'ai publié, photos, vidéos, infos, images, etc. La troisième, je réfléchis avant de publier. La cinquième conseil, mot de passe. La première, je fais attention au mot de passe. La deuxième, je l'ai choisi assez compliqué et j'évitais d'utiliser ma date de naissance, mon surnom ou ceux de mes proches. La troisième, je ne le communiquais à personne. La sixième conseil, courriel. Le premier, je crée plusieurs comptes email. La deuxième, j'utilise par exemple une boîte email pour mes amis et une autre pour les jeux et les réseaux sociaux. La conseil numéro 7, antivirus. La première, je m'assure que mon ordinateur ou ma tablette dispose d'un antivirus viable
Hi everyone, how are you? My name is Zada Ahrawi, the name of my school is Al Huda. Today we will talk about the internet. What is the internet? The internet is a collection of electronic computers all connected to each other and public across the world to exchange information and share information. But we must be careful to use it safely. So for that I have prepared the tips for you and let's go! First tip. Communication via the internet. Do not communicate with strangers. The second tip, online publication. I never publish my personal information. 2. I think carefully before posting anything. Third advice, password. 1. Pay attention to the password. 2. It must be complicated. 3. Avoid using the incorrect dates or your names. Fourth tip, bullying. 1. You are responsible for what you post. 2. You must respect others online. Fifth tip, antivirus. 1. Make sure that your computer or phone is available for virus. Thanks for watching and goodbye.